Salam les biologistes, j'espère que vous allez bien et que vous êtes en bonne santé. مرحبا بكم في le deuxième chapitre اللي هو la membrane plasmique ونبداو directement. Pour la propriété تاع les lipides هادوما عندهم 4 les propriétés. عندنا l'auto assemblage، حنا en général كي نحكيو على les propriétés هادو نحكيو beaucoup plus على les phospholipides parce que هما la majorité existait ou la majorité في la membrane plasmique. La propriété عندنا l'auto assemblage. L'auto assemblage معناتها التجمع الذاتي. حاب يقول كي يكون عندنا un milieu aqueux عندنا حنا في الفوسفوليبيد زوج اقطاب. عندنا قطب كاره للماء وقطب محب للماء. عندنا معناتها واحد إدغوفيل واحد إدغوفوب. هاد الإدغوفوب واحد كي تكون عنده اون فوبي معناتها يخاف. إدغوفوب إدغو صافي كالماء وفوب كاره حاجة ما يحبهاش ولا يخاف منها. إدغوفوب حب يقول هدايا ما لازمش يدير ان كونتاكت مع الماء. وإدغوفيل حب يقول محب للماء. فيل معناتها يحب الماء. قلنا طونك هاد الفوسفوليبيد عنده زوج اقطاب واحد كاره للماء واحد محب للماء واحد إدغوفيل واحد إدغوفوب صافي دير يدير عنده واحد لا كاباسيتي تاع يدير لوتو اسامبلاج. معناتها حنا كي نديرو ان فوسفوليبيد ولا دي فوسفوليبيد في ان ميليو يديروا لنا سوا لي بوزون سوا يديروا لنا ميسيل سوا يديروا لنا اون بيكوش ليبيديك على حسب لو نومبر اللي عندنا. لي بوزون حب يقول يتجمعوا هكا على شكل كما نقولوا على شكل كره ويجي شغل محفوره هكا في الوسط اسموها لي بوزوم ولا سو فورم دون ميسيل حب يقول يجي يتجمعوا هكذا. الاقطاب المحبه للماء قاعدتك تجي من برا والاقطاب الكارهه للماء قاعدتك يدخلوها لداخل باش الماء اللي يكون هنايا كامل ما يقيسش الاقطاب هذوما الكارهه للماء لي زيدروفيل. ولا اذا كانوا بزاف يديروا لنا اون بيكوش ليبيديك كيما هذا واش معناتها الاوتو اسامبلاج التجمع الذاتي غير على جال باش هاد لو كوتي ولا هاد الجزء هيدروفيل ما يقيسش الماء. هذا هو الهدف تاع لوتو اسامبلاج. لا فلويديتي حب يقول تطفو عندها لا كاباسيتي لي ليبيد عندهم ولا لي فوسفوليبيد عندهم لا كاباسيتي باش يطفون. هذا ما كان سي لا فلويديتي. لا فلويديتي هذه تكون grâce aux 3 mouvements. Pour la fluidité, la membrane plasmique est fluide grâce au mouvement des lipides qui peuvent être classés en mouvement fréquent et rapide. Il y a la diffusion latérale et rotation. La diffusion latérale et la rotation حب يقول التنقل بنا ومنا يمشي هكا وهكا. هذه نزقيو لها لا ديفوزيون لاترال اي روتاسيون حب يقول لو فوسفوليبيد يبقى يدور في بلاصتو يدير اون روتاسيون خلاص. اي ان موفمون رار اي تري لون يكون نادر بزاف ثقيل اللي هو باسكول ولا فليب فلوب حب يقول يطلع هاد لو فوسفوليبيد يولي هنا وهاد لو فوسفوليبيد يولي هنا يديروا تبادل منا ومنا. هذا هو نزقيولو بصح لي تري لون اي غار باسكو شغل بزاف يستهلك الانرجي باش فوسفوليبيد يطلع لهنا وفوسفوليبيد يهبط ولا شكون اللي سهله يتحرك هكا برك تمتم سهله ولا يتبدل هكا وهكا اشفى وصافيك. لا فلويديتي معناتها حاجه كي تطفو تكون فلويد غراس لهاد لي موفمون سوا لو فوسفوليبيد يتحرك هكا نزقيو لها لا ديفوزيون لاترال سوا يدور في بلاصتو نزقيو لها روتاسيون سوا يطلع ويهبط نزقيو لها فليب فلوب. سي با هذه هي لا فلويديتي. لا ستابيليتي ميكانيك كل ما كانت لا ممبران بلازميك ريش ان كوليسترول كل ما كانت ستابل. هذه هي واش معناتها لا ستابيليتي ميكانيك. اي لا سيميتري حب يقول التوزع تاع لي فوسفوليبيد ماشي شاك فوسفوليبيد يقابلوا فوسفوليبيد. عندنا بزاف الانواع تاع لي فوسفوليبيد في لا ممبران بلازميك صافيك هما اللي يامنوا لا سيميتري لا ممبران بلازميك. لي فونكسيون تاع لي فوسفوليبيد هما ولا لي فونكسيون تاع لي ليبيد en général. Les lipides déterminent la structure de base de la bicouche lipidique de la membrane plasmique. معناتها كان ما كانش عندنا لي فوسفوليبيد
كان ما كانش عندنا كوليسترول كان ما كانش عندنا الجليكوليبيد كيفاش راح تكون عندنا اون بيكوش ليبيديك حنا قلنا يا اخي فوسفوليبيد هما اللي عندهم لوتو اسامبلاج هاد الخاصيه تاع لوتو اسامبلاج لوتو اسامبلاج هو اللي خلق لنا لا بيكوش ليبيديك ولا بيكوش ليبيديك سي لا ستركتور تاع لا ممبران بلازميك كامل معناتها لي ليبيد ديتيرمين لا ستركتور دو باز القاعديه تاع لا ممبران بلازميك و les lipides تانيك هما une barrière imperméable aux molécules hydrosolubles هاد لي موليكول اللي يكونوا hydrosolubles اللي تنحل في الماء هما لي فوسفوليبيد يكونوا imperméable ليها imperméable حب يقول يخلوها تجوز معناتها بلا ما تروح تجوز على كاش كانال منا ولا منا تجوز à partir des phospholipides voilà هم ليك لي فوسفوليبيد لي غليكوليبيد كوليسترول لا بيكوش ليبيديك كيفاش دايره لا ستركتور تاع ان فوسفوليبيد قلنا فيه هيدروفوب و هيدروفيل اكسيتيرا هادو ما لازمش نعرفوهم بيان بصح المهم لازم نعرفوا بلي عندنا الفوسفوليبيد ان هيدروفوب و هيدروفيل لي زاسيد غرام لتحت وحنا نمثلوه شيماتيكمون هكا نروحوا دوزيام دي شوز يخي قلنا ندرسوا لي ليبيد موراها لي بروتيين موراها لي غلوسيد درسنا لي ليبيد دوكا لي بروتيين لا ناتور تاع لي بروتيين عندنا دو ناتور عندنا اولو بروتيين اللي هما لي بروتيين اللي يكونوا بيور غير لي بروتيين ما لاصق فيها حتى حاجه عندنا لي ايتيرو بروتيين معناتها لي بروتيين اللي يكونوا مخلطين على حاجه واحده اخرى كيما لي غليكو بروتيين كونستيتوي دون بروتيين اي اون فراكسيون غليسيديك معناتها لي غليكو بروتيين وشنو هما غليكو قلنا سكر كيما غليكوليبيد سي سكر وليبيد سكر ودسم سكر ودسم غليكوبروتين دوكا العكس غليكو سكر وبروتين بروتين غليكوبروتين معناتها سكر وبروتين خلاص hétéroprotéines ce sont des généralement يكونوا des glycoprotéines constituées d'une protéine une fraction glucidique à chaîne linéaire ou ramifiée la chaîne تاعها تكون linéaire ولا ramifiée pour les protéines c'est bon les propriétés كيفاش يكونوا les protéines soit les propriétés c'est الخصائص les protéines هذوما يكونوا soit intégrés intrinsèques intégrés حاب يقول يكونوا هنا داخل هنا نلقاو une globule هكايا هنا نلقاو une globule نقولوا عليها باللي c'est une protéine intrinsèque معناتها داخليه une protéine périphérique هاهي protéine périphérique une protéine intrinsèque ou la intramembranaire هاهي واش عندنا لي بروبريتي لا فلويديتي هما تانيك تطفو لا سيمتري هادو تانيك لي بروتيين تاني يمدوا لا سيمتري لا ممبران بلازميك لا فونكسيون تاع لي بروتيين باينه عندنا لي بروتيين دو ستركتور معناتها لا فونكسيون الاساسيه سي كو يديروا لنا لا ستركتور يبينوا لنا الشكل تاع لا ممبران بلازميك عندهم اون فونكسيون واحده اخرى انزيماتيك يا اخي حنا على بالنا بلي الانزيمات كاع يتكدا طبيعه بروتينيه باينه les enzymes qui existent dans la membrane plasmique ce sont du nature protéique عندنا les protéines de transport ce sont des canaux يكونوا على شكل des canaux هكا قنوات يدخلوا ويخرجوا des molécules معناتها les canaux هذوك يكونوا de nature protéique عندنا les protéines de type récepteur جينا dernièrement les glucides وشنو هما les glucides les glucides هما السكريات وين يكزيستيو ما يكزيستيوش وحدهم يكزيستيو مع لي ليبيد لي غليكوليبيد يكزيستيو مع لي غليكوبروتيين اللي هما دي سكر دي بروتيين اي دي سكر دي ليبيد معناتها لي glucides جامي ما نلقاوهم وحدهم بون فهاد لو نيفو قلنا اذا استونا على لا ناتور تاعهم نقولوا لهم دي غليكوليبيد ولا sous forme des glycoprotéines associées aux feuillets denses externes pour former le glycocalyx هكذا كيقولوا لنا شنو هو الجليكوكاليكس لو glycocalyx سي لي غليكوبروتيين اللي يكونوا في الفeuillet dense externe يا اخي من قبيله قرينا لو feuillet dense interne لو feuillet dense externe ou le feuillet clair le feuillet dense externe اللي يكون برا هذوك لي غليكوبروتيين اللي يكونوا تما نسقيو لهم لو غليكوكاليكس
La fonction des glucides, c'est la protection de la cellule, et protéger la cellule, l'adhésion entre cellules voisines et entre les cellules et la matrice extracellulaire. L'adhésion, c'est le contact. La spécificité cellulaire, les glucides ou les sucrés, chaque cellule a une spécificité. Les globules blancs, par exemple, les eosinophiles, les cellules le foie, كل cellule عندها خاصية تاعها ولا عندها شكل تاعها. شكون la carte d'identité يقول بلي هذه globule blanc هذه cellule de foie هذه cellule de cœur, c'est les glucides. Et la reconnaissance, à partir des glucides, la cellule dès la reconnaissance لحاجة واحدة أخرى كيما les globules blancs par exemple يديروا la reconnaissance n'importe quel virus ou la حاجة دخلت corps étranger. Ou l'inhibition de contact, le contrôle de la division cellulaire. L'inhibition du contact هو اللي كنترولينا الانقسام تاع الخلايا. Voilà, c'est la fin. Si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de la liker et partager avec vos amis. Et salam.